السلام عليكم، مساء الخير عليكم. كيف نتوما كبدات ديالي؟ كيف نتوما متتبعين ومتتبعاتي الغاليين؟ اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى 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 تكونوا بخير وتكونوا على خير وتكونوا في احسن الاحوال. وجيتكم فيديو جديد ان شاء الله، فيديو مسائي. جيت نشارك معكم واحد تدويخه دوختني لالا حبي او الضره ديالي هذا النهار هذا، باش نشري ليها شي حاجات اللي هي من الضروريات ديال المدرسة ديالها. المهم انا غنشارك معكم هذا الفيديو، وكنتمنى الناس اللي اول مرة كيشوفوا قناتي ما يبخلوش عليا بال like والاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلهم ان شاء الله كل جديد وباش تكبر العائلة. وعاد الناس اللي معايا دائما كنقول لكم مرحبا والف مرحبا، وانا بلا بكم راني والو، والقناة بلا بكم كذلك راها والو. المهم جيت عملت معكم واحد الدويره في اجواء الليلية في شوارع الرياض. انا غادا مع لاله شهد نشريو المريول. المريول هو اللبس الخاص ديال المدرسة البنات. شهد كانت عندها فترة تجربه اللي هي روضة، وكانت هاد الفترة جد قصيرة لان السن ديالها فات على الروضة، داكشي علاش خصهم يدخلوها تمهيدي، ولكن عملوا ليها تجربه. كانت عادي كتمشي بالحويجات ديالها، ولكن دابا اللحظة الحاسمة وال terme الثاني، يعني الدورة الثانية في كيقولوا في المغرب، هي قرايه ماشي لعب، خصها ضروري تدخل بالمريول او بالبدله المدرسية. هنا في السعودية كيقولوا ليها المريول. كاينين بزاف د البلايص في الرياض. المهم كاينين كيف قلت لكم البنات بزاف د المواضع في الرياض اللي كيبيعوا هاد الملابس الخاصة ديال المدرسة، واللي مزيون بزاف كتمشي ليهم كتعطيهم بس اسم المدرسة او اسم الروضة اللي هي كيقرا فيها ولدك ولا بنتك، هما عارفين اللبس الخاص ديال ديك المدرسة، وكتكون فيه حتى الاشارة او الاسم او الشامه ديال المدرسة مطبوعة في اللبس. داكشي علاش انا مشيت تنقلب كنلقى اللبس كبير على شهد ما لقيتش، وكنلقى اثمنه شوية مبالغ فيها. بقيت كنقلب، مشيت الاولى، مشيت للثانيه، مشيت للثالثه، مشيت لبزاف ديال المحلات حتى وكان لقيته. خصني نشري ليها نفس اللبس، نفس الفصاله، نفس الشكل اللي لابسين البنات اللي هما كيقراو معاها كاملين يعني في الفصل. داكشي علاش لقيته في مريولي الحر. لقيت الفستان اللي هو الكسيوه اللي في ال bleu marine لقيتها ب100 ريال، وبالنسبة للقميص لقيته ب35 ريال. صافي يا بنات، في الحقيقة انا كنت كنقول علقاهم قل من هاد الثمن وغنشري جوج ديال الكسيوات وجوج ديال الفساتين باش انا نبدلها، ولكن ملي لقيتهم بهاد الثمن هذا اختاريت انني نشري دابا واحد، وقلت من بعد شوية عاود ونزيد نشري ليها واحد اخر، حيت دابا هذا يوميا خصها تجي من المدرسة نصبنو ونشرو. الغد ليه في 5 الصباح خص يكون محدد وموجود باش هي 6 الصباح كنخرجوا من الدار كنمشيو للمدرسة. هذا راه اليوم الثاني بنات، هذه راها 5:30 ديال الصباح. نوض صليت الفجر الله يتقبل مني ومنكم، ووجدت ليها سبردينه ديالها، التقيشرات ديالها، وجدت ليها المريول اللي انا شريت ليها البارح معاكم، ووجدت ليها كذلك البوكلات ديال الشعر، البارفان ديالها. ودابا ان شاء الله غنمشي باش نفيقها. وجدت ليها كذلك ال lunch box ديالها اللي غادي ان شاء الله نشاركو معاكم. هي في الحقيقة شنقول لكم كتكون ما فايقه ما ناعسه، لانني كنشعل عليها الضو وقصها ضروري داك المساج وداك الفشيوشات وداك الشيء بشوية بشوية حتى كتفيق. ما كتقوليش انا ما باغاش نمشي للمدرسة، ولكن كتبقى تقول لي انا فيا نوم فيا نوم. هنايا انا نوضتها، غسلت لها، بدلت لها حويجاتها، وضفرت ليها هاد الضفيره هادي البنات. بالنسبة اللي عندهم البنيتات كيقراو، وبغيت نشارك معكم الانواع ديال الضفرات، وكل نهار تعملوا ضفره في شكل يعني الوليدات ديال البنيتات ديالكم ان شاء الله من عيوني نشاركها معكم. ال lunch box ديالها عملت لها فيه واحد البنانه، وعملت لها فيه توست، دهنتو ليها ماشي بالشوكولاط، انا حيدت البنات، حيدت الشوكولاط، ولكن حيت هي كتبغي الشوكولاط عملت ليها البديل ديال الشوكولاط اللي هو اللوتس. اللوتس شوية يعني ناقص على الشوكولاط في الحلاوة ديالو. عملت ليها الخلية بالصوص البيضاء، وعملت ليها عصير مانجا، والفواكه قطعتها ليها شوية ديال ال fraise وشوية ديال التفاح. هنايا شهد نشيطه وموجودة ولابسه كاسادوره ديالها. صافي وغادي نمشيو للمدرسة، غنتسناو الطوموبيل شوية تسخن وغندردش معاكم على ما تسخن لي الطوموبيل ونديماريو ان شاء الله. خليكم معايا. Good morning. صباح الخير عليكم، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ Good morning. Good morning. نقول لهم صباح الخير. صباحكم مبروك كبيدات ديالي. وهذا الصباح اليوم الثاني ديال تمارة المحلات، دور من هنا دور من هنا دور من هنا. البارح كنبدا الفيديو ديالي اولا كنكمل. Good morning. يلا خليني نتكلم معاها. كنبدا اليوم ديالي بالصلاة والسلام على المصطفى عليه الصلاة والسلام، على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وكنقول لكم الله يجعل نهاركم مبروك، الله يحقق لكم كل ما كتمناو. مروحة مخنوقه الحمد لله. من هذا المنبر كنهني بلادي وكنهني المنتخب المغربي وكنهني اسود الاطلس. على الا ما خداوش الكاس فهما خداو شي حاجة كثر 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 من الكاس، فهما كثر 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 من الكاس، فهما خداو، خليني اتكلم ماما، فهما خداو حب ديال الدول العربية والاسلامية والعالم باجمعه، وخداو الاحترام ديالهم. وما كيهمناش واحد في 100 اللي عيقول فينا كلمة خايبة، لانه لا يمثل اي بلد وانما يمثل الا نفسه. وهذا ما كان كبيدات ديالي. المهم دابا كيف شفتوا 6 الصباح، عندي شهر المدرسة باش نحنا نوضوا في 6. كي شاركت معكم الروتين باش نوضوا، باش نخرجوا دابا 6:04 normalement دابا خصنا نكونوا خرجنا باش امي فيكي برد، واخا انا غنعمل لك سخانه. باش نخرجوا بكري وباش نوصلوا بكري خصنا نوضوا في 5 الصباح. يلاه نمشطوا، يلاه نلبسوا، يلاه نوجدوا، ياك شاد ها بحال الاميرات صح؟ ها لا ها لا زي ميلا، زي ميلا، لا ها لا زي ميلا، ها زي تاتا. بنروح المدرسة. خلاص احنا بنروح المدرسة ونقولوا لكم bye bye عليكم، bye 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 bye، نقول لكم bye bye عليكم ونتلاقاو في التتمة ديال الفيديو. ما عندكش فيديو تاع نتلاقاو في التتمة ديال الفيديو. المهم ديك الساعة نشارك معكم الروتين ديال اليوم كيفاش غادي يدوز. هنايا كبيدات ديالي من بعد ما وصلت شهر المدرسة انا ما كنرجعش نعس، خديت واحد الروتين خاص ديالي مشيت عليه يوميا، ما عدا النهار اللي كتصبح هي ما خداماش، نهار ديال عفوا كتصبح ما قارياش اللي هو نهار ديال الجمعة والسبت اللي كنصبح فيه انا ناعسه. اما تقريبا الايام الاسبوع كاملة انا ملي كنجي من المدرسة مع 6 كنوصلها وكنرجع ما كنرجعش نعس، كنبدا نعمل الروتين ديالي، لا عندي ما يتقضى، لا عندي ما اي حاجة عندي كنعملها، خصوصا ان روتيني ديال الخدمة، انا ديال الخدمة ديالي، انا الخدمة ديالي مسائية، يعني حاليا انا الخدمة ديالي مسائية. المهم كبيدات ديالي اول حاجة بديت بها كنحيد الحويجات اللي هما موسخين، كنحيد الفراش اللي هو خصو يتبدل. من الفراش انا كنخليه الاسبوع كامل، لان دابا البرد ما نقولش لكم انا كنبدلو يوميا اولا كل 3 ايام ولا كل 4 ايام، ولكن لا انا كنبدلو اسبوعيا، كل حد انا كنبدل هذا، كنبدل الفراش الفرش صافي، وكنحيدهم باش كنصبنهم، كنحيد الحويجات ديالها، كنعمل واحد ال nettoyage خفيف اللي معروف في الرياض انه الغبار دائما كاين، يعني ضروري ما انك تمسحي، لان لما مسحتيش غترجع لك الدنيا حالتها، خصوصا انكم عارفين يعني البيض يعني ملي كي مع الغبار ديال الرياض راه كيرجع اللون ديالو صفر ما كيبقاش بيض. صافي حبيبات ديالي انا عندي هاد المنظمات كنرتب فيهم الحاجات ديال الشهر اللي انا كنحتاج يوميا كنخليهم قدامي. هاد les boîtes هادو اللي عملت فيهم les boucles انا كنجيب لهم فيهم العجينة الصلصال، ملي كيخو كنخليهم خاصين ديال الخليولات ديال المقيبطات كيجمعوهم ليا صافي. وهنا بديت كنمسح الغبرة ديالي بشوية بشوية، كنرتب كنرجع كل حاجة لبلاصتها، خصوصا ان شهد ملي كتجي راه ما نعاود لكمش كيفاش كترد البيت، كلشي كيتقلب صفا على علاه، و les parfums كيتخو على المونيكات. اما واحد المونيكا لونا هذيك كتقول لي هذيك بنتها، يعني خصها تلبس حوايجها، خصها تبدل لها، خصها تمسح لها، les wraps كيمشي عليها، كلشي les produits كاملين كيتخواو على لونه بصحة لونه وراحتها. صافي كبيدات ديالي هنايا انا صافي مسحت الغبرة كاملة، قديت الغرفة على هذا الشكل هذا اللي غادي نشارك معكم واحد راحة نفسية. رتبت les couches ليلي، انا كنعمل les couches غير بالليل، كنعمل les couches غير بالليل، ما بقيناش كنعملوا les couches في النهار، وحتى les couches بالليل وماشي دائما يعني هي كتوسخ فيهم، يعني اذا انا مثلا ما عطيتهاش تشرب حتى شي حاجة من 5 د العشية ولا من 6 د العشية للفوق، راني صافي راه ما تعمل فيهم حتى شي حاجه. المهم الاحتياط وصافي. وهاد الكلينيكس هذا خاص ديال المدرسه، كنعملوا ليها باش كنعملوا ليها تديه معاها المدرسة صافي. وهذه بانطوفه ديالها ملي كتجي كتحيد ديال المدرسة كتلبس البانطوفه. ودابا حبيبات ديالي كما شفتوا كنعطر المفارش ديالي برائحه ديال الورد، وكنفتح الشريجم باش كتدخل الشميشه ديال الصباح لمدة ديال ساعات المكانة. من بعد كنشدو هنايا، مشيت كنت ناشره الحويجات ومشيت صافي ناشفين، ضربه فيهم الشميشه 9 الصباح، دابا راه ضربه فيهم الشميشه صافي. غنمشي باش غادي نحيدهم وغادي نطويهم وغادي نردهم في بلاصتهم. اي حاجة عملتيها كمليها، ما تخليش لاله ديالي اختي الكبيده ديالي حتى شي حاجة نغدا. لا تؤجلي عمل اليوم الى الغد، ديري كلشي وانت باغياه بكل نشاط وبكل حيوية. وكما كيقولوا الفياق بكري بالذهب مشري. راه انا من وحده من اللي وليت مؤخرا كنت وليت معكازه، وليت كنصبح ناعسه ندي شهاد المدرسة ونرجع نعس. وكيف قلت لكم كبيدات ديالي، النظام في الحياة هو كل شيء. الا ما كانش النظام حتى الراحة النفسية ما كتكونش، وحتى البركة كتنعدم، ما كتبقاش البركة. هنايا بنات لبست تكبطت، لبست بيجامه سخونة ولبست دوك البوت ديال الدار، لان كاينه واحد الكمية ديال البرد، يعني درجه الحرارة يعني البرد يعني 14 درجه ولا 13 درجه، يعني كاين البرد بزاف صافي. هنايا المواعين كانوا مغسولين في الليل، كنغسلهم وكنحطهم فوق المنشفه فوق الفوطه حتى كي الصباح كينشفوا على خاطرهم. دابا غنرجع كل حاجة لبلاصتها وغنعدل واحد الغدا اللي هو خفيف ظريف انا وشهد اللي غنتغداوه، وغادي نخرجوا وغنديكم معايا في الخريجه. غنعدل ليها غير بطاطا مقلية، وغنعدل الخبز ديال التوست وهامبرغر، شوية ديال الفواكه. غنتغداو انا وياها وغنخرجوا غنمشيو نيستو، حيت عامل العروض في les produits cosmétiques. انا في الحقيقة محتاجه بزاف د الحاجات les produits cosmétiques. بالنسبة كاين البرد، الجو دغيا ناشف ناشف لواحد الدرجة ما تصورش على البال. داكشي علاش ضروري خصكي الزيوت، الكريمات، الجليسيرين، le Johnson وداكشي. شات كتنوض في الصباح كيكون واحد البرد بزاف، ضروري من تهليها وجهها ويديها ورجليها وجهها بشي كريمة. اختاريت انني نشري ليها الكريمة ديال جونسون، يعني هي امن كريمة انني نقدر نعملها ليها في وجهها صافي. وخديت ديك الكريمة موف ديال العضلات ديال البرد، خديت واحد الكريمة اخرى ديال الصدر فيكس، خديت نيفيا ليا انا صافي بنات. وخديت هاد العلب هادو، كنحتاج انني ندير فيهم الحاجة اللي بقات ليا، بحال دابا لا كانت العطريه زايدة، لا كانت شي حاجة زايدة كنعملها فيها وكنخليهم في ال congélateur حتى وكان كنبغيهم. هذه هي البلاصة المفضلة ديال شهد، كتعجبها انها توقف فيها في نيستو، كتقول لي خليني ومشي تسخري، انا ما كنطيقش ما كنقدرش نخليها، ولكن هي اللي جات عليها تبقى واقفة هنا حتى نكونوا غاديين في حالنا. وهنايا كبيده ديالي كنت صافي انا غدا الخدمة ديالي، وغنقول لكم استودعتكم الرحمن الذي لا تغيب ودائعه، وكنتمنى نتلاقاكم في فيديو جديد ان شاء الله، وكنتمنى من رفع المشاهدات، وكنتمنى من ال partage الفيديو وتكبر القناة ان شاء الله باش تزيدوا تشجعوني. وفي كل وقت ديال الضيق اللي عندي والضغط ديال الخدمة نقدر نخرج واحد الوقت اللي نصور فيه ونحط فيه فيديو. وكنشكركم بزاف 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 على حسن المشاهدة والمتابعة والكلام الطيب، و bye bye عليكم.